والله بديني بديني يا حسين، والله حبيت شعب اللاذقية كثير، واحلى شعب بالعالم مر علي، مع احترامي لشعب كل العالم. بس بتعرف شو مشتهي؟ والله يا ريت لو اقلب الهوية تبعيتي سوي لاذقانية، لاذقية. لما يقول لي من انت؟ بقول له من لاذقية. قاعد بحكي مع بيي واني قاعد يقول لي بيي شو حالك قاعد ما تحكي علوي؟ قلت له يا بيي والله حبيت اللاذقية أكثر من 1000 دولة، 1000 محافظة. أوه بس، وحتى فضل رفيقي قاعد ما يقول لي شو حالك قاعد ما تحكي علوي. بس لو حدا يجي على اللاذقية وخصوصا على الشاطئ الأزرق، أحلى بركي وأحلى قعدة وأحلى شعب وأحلى ناس. أوه شو حالك انت، شو حالك؟ وانا ولك انا قاعد مع مين قاعد ما احكي؟ مع الحيط قاعد ما احكي. لك والله الشعب اللاذقي ما في احلى منهم ولا بحياتي مر علي مثل هذا الشعب. والله لك حتى العتابة العلوية ما في احلى منها. لك يقبرني ربك لاذقية. والله بدي تم عايش بلاذقية. هلا بدي احكي مع بيي، قل له يا بيي انا رح تم باللاذقية، ماني نازل على الشام، خلي يبعث لي مصاري، بدي استاجر بيت وجيب اغراض واكسي البيت وعيش قدام البحر. حماد. ايش بك؟ هاي الحكي تبعك تمام منيح، لانه ماني فهمان عليك ولا كلمة. شو ما تفهم علي ولا كلمة؟ قاعد ما احكي معك علوي، ما قاعد ما احكي معك تركي، افغاني، اجنبي. شو حالك انت، شو حالك؟ قوم انقلع من هون احلى ما احط صباطي بنص امك. هلا انت بدك تحط صباطك بنص تمي انا؟ ولك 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 شو بدي احكي معك؟ انت شو حالك؟ لك انا قاعد ما اقول لك بدي اصير من لاذقية، بدي اصير لاذقاني طرطوس، المهم اصير من لاذقية. شو حالك تحط صباط بتمك؟ بعدين يا حبيبي يا حسين احنا متفقين بنسحب هو المسحوب مغلوب، يعني بدك تطلع هلا من الشاليه بتحمي حالك تطلع ترجع على الشام، ما لي علاقة فيك ابدا ابدا، فهمان؟ شو هالشعب هذا؟ والله يا محمد مع احترامي للعالم من هاي، يعني انا حبيت يعني اللاذقية، والله حبيتهم لانه منيحين وقلبهم لله، يعني والله ما بعرف، والله انا حبيتهم. حسين بدك الصراحة والحق، بشيلك من انا حارجع احكي مثل ما انا بحكي. والله العظيم يا حسين قسما بالله هي قصة حقيقية اليوم صارت معنا. اليوم انا طالع بالسرفيس من طالع من هون على الحديقة، عندي كنت هون بالشاليه، برك بأول مقعد من كرسي من قدام، انه طلعوا عالم هون ما في زحمة سير مثل عنا بالشام، سرفيس بحر كله فاضي ما في مو مليان. ولا طلعت وحدة بالصدر بنت، ما طلعت بالصدر قبل الصدر، ولا صار يرن الجوال في قدامها بنات فكرت الرن من عندهم شوي، ولا صاروا يقولوا من وين هالرن، مين عم على الجوال؟ ولا طلع الجوال من ورا مطلوب. البنت اخذت الجوال ترد الخط ولا فصل الزلمه. عم يا رب دق يا رب دق يا رب دق، تعمل هيك بدها للسما تقول يا رب دق. الزلمه كلمات رجل الجوال، الجوال حديث 3 كاميرات. واللي صارت شوي ولا الشوفير قال لها اخيتي من بعد اذنك هذا الجوال بامانتي. قالت له لا انا ما بحسن اعيفك، ما بحسن اعيف الجوال هون لحتى امن احكي مع اصحاب الجوال. شوف الامان هون من كلمة كلمة ولا دق الزلمة دق، قالت له تفضل هاي الجوال صار بامانتك. امنت فيه يعني الزلمة صاحب السيارة صاحب السرفيس فينه بعد ما مشت المرة يفصل خط الزلمة وش الزلمة ويكسر الشريحة وياخذ الجوال. هي بتأمن بصاحب السرفيس بس تأكد منه. أخذ الزلمة أعطته الجوال ونزلت من السرفيس حسبته وراحت. والله أخذ الزلمة الجوال، حكى مع الشاب، نسق معه، قال له بنلتقى بمكان فلان فلان، طريق بطريقنا، نحن بدنا رايحين. والله نزله قدامنا شهادات 100,000 يعطيها لصاحب الشوفير عيدية، والله العظيم ما كان ياخذها، قسما بالله ما كان ياخذها. المهم والله اعطاه الجوال 100,000، لا والله بدك تاخذه بالحرام، بدك تاخذه بالحلال، بدك تاخذها، وما كان ياخذها زلمه. قال له والله انا ممكن ما المصاري، انا قلبي لله وهيك. المهم ما كان ياخذها، ما كان ياخذها. عن جد شعب اللاذقية احسن شعب. انا بنصح مين ما بده يجي على اللاذقية يجي على الشاطئ الازرق، شيء ادب، شيء فخامه. شلت من هيك شفت انت كل ما ندق لصاحب الشاليه يجي لعنا، يقول لنا باي ساعه باي ثانيه باي دقيقه دقوا لي، لازمكم شيء دقوا لي انا بجي عندكم. مزبوط ولا لا؟ وتحياتي لشعب اللاذقية ولكل المحافظات، واحترامي احترام شديد لكل المحافظات، لأن أنا ما زرت ولا محافظة غير اللاذقية. حلب زرتها من 4 سنين، كمان الشعب كثير طيب. السلام عليكم.